شا جبت ارويتو؟ هنا هيك جاي عندي. استغفر الله العظيم. اللي اللورك وال checkpoint طيارة انا عندي. عباك عليها انت شتك هبطت انا طلعت مبغيتش نتوشيك تبدا تندب. اخويا فيديو وشه هادي عباك بلي كتوشيها في راحة خلاص تبدا تروح في كل الاتجاهات. دوري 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 دوري. يا ربي وعلاه هذا السيد يعرف غير هذا هو. استنى فيك شكرا. نقلب انا. بس غير احسن منكم يا جماعة مولف هذه يفوتها بتنقيزه. هاكولي هادي اللي checkpoint قد وذني. تخاف تطلع تفريني ما تفريني. نحيت pare-chocs تاعك وهنا. ولي صح عمي. شكرا شكرا. دوك يقول لي شكرا، ها باينة عرفتها الشكرا تاعو نعرفها كي تجي دايرة. بعثني نعوم بعثني البحر. يعني نشوف في قدامي حاجة بصح والله ما فهمت. ايه زنك. يعرف ما استغفر الله العظيم. شتو شاشة يا جماعة؟ شتو شاشة؟ هكا طير والله ما بغيت تطير. انتم راكم فاهمين باللي يا ودي والله. استغفر الله العظيم. روحتي وطرطق هذوك. حوجي انا حوجي. شاك تستنى فارس؟ دعوة الخير تجي. شاك تستنى؟ طبعني طبعني. صحيت الله يحفظك بارك الله فيك. كثر خيرك. الله يزوجك. امين امين. خلاص الله يزوجك بوحدك كيما جامع. الله يحفظه ويستر. هو بالعاني فرينا ثم باه يدعي لي الدعوة الثانية. يا ودي اني شقم ماني سقم ماني سقم وعلا سقم. ايه سقم. ما طلعة سهلة مش كيما تاع بكري، مش كيما اللي موالفينها. اه لا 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 لا. يا كي تكسرها تعاود تصير ليه تسقم. صاي ما نقدرش نكسرها نوجدها لك. يا ودي يا طبق يا شيخ. يا سلام كاع. خير الله. وقيلا قريبة ليا الدخلة. أنني غالط في الطريق. ودي على راك طب علاه. كيف علاه؟ شو اللي عليه؟ راني وين؟ كان طبعتني. فهمت. وراك رايح احمد؟ عود يا باقي ما تبان. مالك؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اوه مالك؟ حاول يحصل. وقول.